الحمد لله حمدا كثيرا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأتباعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة في الله، إن الله تعالى هو أحكم الحاكمين، وهو أرحم بعباده من جميع العالمين. حرم الظلم على نفسه وجعله بين عباده محرما، وتباعد الظالمين بالعقاب الأليم في الدنيا والعذاب الشديد في الآخرة. قال تعالى: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. وقال في موضع آخر: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. وحتى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من أهلك من كان قبلكم حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. أيها الإخوة المؤمنون، ما أعظم الإسلام دين الحق والعدالة ودين المساواة والإنصاف. إنه الدين الذي ينقض الظلم ويكره العدوان ويأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. ورسول الله صلى الله عليه وسلم يبين لنا في هذا الحديث النبوي الرائع عاقبة الظلم ومصير الظالمين. إنه مصير مشؤوم، لأنه يكون يوم القيامة ظلاما دامسا يحل بصاحبه فلا يرى طريقه ولا يعرف كيف يمشي ولا أين يسير. وبهذا التعبير الموجز عن مصير الظالمين ينفر الرسول الكريم من الظلم بجميع أنواعه وضروبه، ويحذر من عاقبته التي هي أسوأ عاقبة. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. وليس هذا فحسبه، بل إن الظالم سينتقم الله منه في الدنيا قبل الآخرة. فإذا تأخر عنه العذاب فليس ذلك بإهمال من الله جل وعلا، بل إنه زيادة في عذابه، لأنه استدراج له. وفي ذلك يقول رسول الهدى والرحمة محمد صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلت. ثم تلا قوله تعالى: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. وأصبح أنواع الظلم وأبشعه صورة أن يظلم الإنسان قريبا أو صديقا أو من يجب الإحسان إليه والعطف عليه. وما أصدق قول طرفة ابن العبد: وظلم ذوي القربى أشد مضاضة على النفس من وقع الحسام المهند. وهذا تكون عاقبة الظلم والعدوان. أيها الإخوة الأكارم، إن في الحديث الشريف تحذيرا آخر من مرض اجتماعي خطير، ألا وهو الشح والبخل. لأن المجتمع الإسلامي مجتمع التكافل والتضامن والتعاون بين أفراده، فإذا فشى البخل فيه عمت العداوة والبغضاء بين الفقير والغني. ولذا كان البخل سببا لهلاك الأمم السابقة، حيث دفعهم إلى سفك الدماء وقتل النفوس واستحلال المحارم التي حرمها الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.